بيك من جديد كابتن ايمن شوقي، كل كباتننا الكبار، كل جمهور النادي الاهلي. فوز مهم الحقيقه، اداء ورجوله واصرار كبير جدا من كتيبه الابطال الحقيقه، ده اللي قلناه يا كابتن ايمن في البدايه. شفنا تركيز كبير، شفنا الحقيقه تدريبات على اعلى مستوى، والحقيقه بيتس موسيماني ايضا كمان اللي ادار المباراه بشكل كبير جدا. انا هبدا معاك بالرجوله، اكرم توفيق واحد من اهم لاعبي النادي الاهلي واهم لاعبي في منتخبنا الوطني. اكرم يمكن الحقيقه ببارك لك، اصرارك واداء كبير جدا جدا الفتره اللي فاتت، تركيز كبير وروح كبيره جدا مع لعيبه النادي الاهلي. حابب تقول للابطال وحابب تقول لكل الرجاله دي؟ لا والله الحمد لله رب العالمين على المكسب. دي حاجه يعني حاجه مش جديده علينا. بشكر اللعيبه وبشكر الجماهير اللي سندتنا النهارده، والحمد لله رب العالمين. وبنوعدهم ان شاء الله ان كل ماتش نبقى احسن من اللي قبله، وان شاء الله يعني احنا داخلين في كذا يعني بطوله، يعني ربنا يكرمنا ان شاء الله ونقدر ان شاء الله نكون واقفين على رجلينا ونفرح الجمهور ان شاء الله. منافسه حلوه وكبيره وشريفه جدا بينك انت وهاني وكريم فؤاد، والحقيقه دي من مميزات النادي الاهلي، اللي موجود بيسد، وهي دي من قيمه النادي الاهلي. شايف المنافسه ازاي اكرم في المكان ده؟ لا طبعا هاني لعيب كبير يعني ما حدش يقدر يختلف عليه، وكريم برضو نفس الكلام لعيب كبير. احنا اخوات في الاول وفي الاخر، بنموت نفسنا. اي واحد بينزل الملعب بيموت نفسه عشان خاطر الجمهور، عشان خاطر الفرقه. اي ما شاء الله، عشان خاطر الفرقه. وان شاء الله يعني اللي جاي يبقى احسن، واللي يلعب يسد مكانه، يعني ما حدش بيزعل يعني الناس بتلعب مكانهم. بس في الاول وفي الاخر بنموت نفسنا عشان خاطر الجمهور وعشان خاطر الفرقه. يمكن الاداء اللي فيه اكرم، انا يمكن كل مره بقول لك كده، يعني برك بالوالد والوالدين ودعواتهم الكبيره ليك يا اكرم، ده سبب من وسر كبير جدا من اسرار النجاح. شايف نجاحك ازاي؟ وشايف العلاقه الكبيره اللي بينك ووالدك ووالدتك شايفها ازاي؟ اه طبعا انا والدي الله يرحمه يعني له يعني فضل عليا كبير قوي، يعني كنت اتمنى يكون موجود يشوف اللي انا وصلت له، وان شاء الله اللي هوصل له باذن الله. بشكر والدتي جدا، يعني مش مهما عملنا مش هندوم حقهم، وربنا ان شاء الله يجعلنا يعني بارين بيهم ان شاء الله. مبروك لك، ربنا يخليك. مبروك من بارك اكيد واحد من نجوم النادي الاهلي اكرم توفيق. معلش